صلاة الله على سيد البشر منبع وساس النور، كثر من جال حفلتنا ونورها بهالجيد. هلا بك يا قمر هالكون يا أحلى من بنات الحور، هلا بك يا جمال الورد وابعاد الرومانسية. يا منيرة الشعر لازم ولو حاول يجيه قصور، وندري ما وفيتك وصف يا أغلى معانية. قولوا ما شاء الله الخالق كثر ما طار سرب طيور، خلق فيها جمال وحسن وأوصاف خيالية. جمال ودين وأخلاق وحباها الله جمال حضور، وعيشتها دلال وحب وأحلام ورفاهية. سوالفها عسل صافي ومنيرة بحلاها نور، وضحكتها قصايد شعر وبسمتها شفافية. أبوها بالكرم والجود والنخوة بعد مشهور، وذكرى طيبته باقي على مر الزمن حية. وأمن كلها طيبة حنان وحبها موفور، قصايد مدحنا فيها لطيبتها حقيقية. وإخوان العروسة عزوة المحتاج والمكسور، جمايلهم على مر الزمن للناس محكية. ومنيرة هلاها وحسنها مشهور، قدر يملك جمال كل أوصافه طبيعية. تميزتي على الباقين، صوت وسالفة وحضور، وصرتي في قلوب الناس محبوبة ومغلية. عسى الله يحرس أيامك من العين وأذى المقهور. قولوا آمين يوم الله خلق هالبنت حورية. على زفار أجمل عروس الكون، أجمل عروس الكون، أجمل عروس الكون. حصرياً حصرياً حصرياً.